السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مشكلة شائعة جدا عندنا وخاصة عند السيدات بحكم طبيعتهم، وهي مشكلتهم مع الدواليب والملابس. كثير منا يبدأ بدولاب أو دولابين في البيت يحط فيها ملابسه ويرتبها بشكل جميل ومنظم. بعد فترة نبدأ نجيب ملابس جديدة، ولما نيجي نحطها في الدولاب ننصدم ونكتشف إنه ما في مكان له، وعشان ما نبغى نضحي ببعض الملابس نقرر إننا نشتري دولاب جديد. بعد فترة لما نجيب ملابس ثانية ونواجه نفس المشكلة نكتشف إنه ما صار في مكان لا للملابس ولا لدواليب جديدة، فنضطر نكدسها فوق بعضها. وبعض الناس يبدأ بترديد عبارة إنه البيت صغير، وبالرغم من استحالة إنه البيت يصغر فعليا إلا إنه بالفعل ما صار في مكان، بالتالي نبدأ نفكر في حاجتنا الماسة لبيت أكبر. وطبعا البيت الأكبر يحتاج دخل أكبر، فنبدأ ندور على دخل أفضل، وتستمر المعاناة في محاولة لسد نمو احتياجاتنا. المشكلة بسيطة جدا، إحنا حاولنا نحل المشكلة عن طريق زيادة استيعابنا لها، مو عن طريق حلها جذريا. زي اللي ينفخ في بالونة مقطوعة، بدل ما يحل أصل المشكلة اللي هي القطع يصير ينفخ أكثر وأكثر كأنه راح يحل المشكلة. موضوع اليوم الكفاءة أولا. قبل لا نتكلم عن مبدأ الكفاءة أولا خلينا نتعرف على العكس. إيش يعني عدم الكفاءة؟ عدم كفاءة شيء معين معناه انك بتحصل على قيمة او ميزة معينة بهدر كبير للموارد، سواء كان هدر اموال او طاقة او اي شيء ثاني. بالتالي فالكفاءة ببساطة هي الحصول على نفس الفائدة بدون هدر. في مثال الملابس الحل بديهي جدا للغالبية، يعني اكيد الحل المثالي كان التخلص من الملابس الزايدة او اللي ما نستخدمها، مو اننا نوسع مكان لها. لو تصدقنا بلبس واحد مقابل كل لبس جديد جبناه حنكون حلينا المشكلة، وفرنا فلوسنا وافدنا المساكين. وهذا ببساطة هو مبدأ الكفاءة أولا، هو أنك تتجنب أي مشكلة وتحلها من خلال حلها من الجذور أو ما يعرف بالروت كوز، وليس من خلال استيعابه مؤقتا، لأن هذا الاستيعاب غالبا حيرجع عليك بالضرر ويكبر المشكلة. الحقيقة أن الإهدار مشكلة شائعة جدا في حياتنا اليومية، وموجودة في أشياء كثيرة بدون ما ننتبه لها، بل وأنه كثير من الشركات والمشاريع تعاني من هذه المشكلة، إلا في الغالب تكون أكثر تعقيدا. لهذا السبب ابتكر بروفيسور كارو إيشيكاوا عام 1982 طريقة تحليلية للوصول إلى السبب الجذري لأصل أي مشكلة وحلها مهما كانت معقدة. ولأنه هذا جزء تقني جدا ما حتكلم عنه الآن، لكن اللي حابب يتعرف على الطريقة يقدر يتابع الحلقة للأخير لأني حشرحها في النهاية. للأسف أنه مبدأ الكفاءة أو حتى الاستدامة بمفهوم الشمولي لا يجد رواج واسع خاصة في عالمنا العربي. الكثير من الناس يدعي أنه هذا بسبب قلة الثقافة، ولكن أنا شخصيا أختلف مع هذه الفكرة، لأنه ثقافة عدم الإسراف موجودة مو بس في ثقافتنا بل في ديننا وفي القرآن الكريم، ولكن الغرب اتربى وتعود عليها من الصغر، فأصبحت جزء لا يتجزأ من حياته اليومية. وللأسف توجد مشكلة عالمية في التسويق الخاطئ لفكرة الكفاءة أو الاستدامة. يعني دائما نسمع الكثير من العبارات الرنانة زي الاستدامة والحفاظ على الطاقة والأجيال القادمة، كلمات جميلة لكن بعيدة جدا عن غير المتخصصين في المجال، بالتالي لا نجد أي اهتمام منهم. لهذا السبب نجد جهة مثل المركز السعودي لكفاءة الطاقة يسوي حملات دعائية مبسطة زي الحملة الأخيرة اختار لونك أو اختار الأخضر. بس ليش اختار الأخضر أو إيش هو الأخضر؟ بناء على تعريف The US Green Building Council فإن الاستدامة لها ما يسمى بالثري بوتوم لاينز أو القواعد الثلاثة الأساسية عشان أقول عن شيء إنه مستدام أو أفضل، مو بس الأجيال القادمة ولكن لك أنت شخصيا. الثلاثة محاور هذه هي إنه يخدمك اقتصاديا، إنه يكون أفضل بيئيا، وإنه يكون أفضل مجتمعيا. ناخذ أول شيء، كيف يكون أفضل لي اقتصاديا؟ عندنا مثال مشهور جدا وهي اللمبات الموفرة للطاقة. هذه اللمبة معروفة من مئات السنين وكلنا استخدمناها، وللأسف في ناس كثير لا زالت بتستخدمها بريالين. بعدها بفترة ظهرت لمبات الفلورسنت وقالوا هذه كفاءتها أعلى، بكم؟ ب10 ريال. وبعدها بكم سنة بدأت لمبات ال LED في الظهور وقالوا هذه أكفأ شيء، بكم؟ 30 ريال، يعني 15 مرة قيمة اللمبة العادية. للوهلة الأولى طبعا اللمبة القديمة تفوز، لكن هنا يجي دور ما يعرف به اللايف سايكل كوستنج أو تكلفة دورة حياة المنتج. يعني لو حسبنا فاتورة كل لمبة لمدة سنة، إذا وجدنا مثلا الأولى كلفت 100 ريال فواتير كهرباء في السنة، نجد إنه اللمبة الثانية اللي هي الفلورسنت فاتورتها 50 ريال بس. أما الأخيرة فبالرغم انها كلفتني 30 ريال في البداية الا انه فاتورتها 10 ريال بس. لو شفنا النتيجة النهائية للاستخدام اكيد لمبات ال LED تفوز، وهذا معناه انها اضاءة مستدامة واكثر كفاءة. طيب عرفنا المحور الاقتصادي، كيف يخدم لي المنتج بيئيا
ومجتمعيا. في نفس مثالنا، لمبات الفلورسنت بالرغم من كفاءتها في موضوع الطاقة إلا أنه يدخل في تصنيعها مادة الزئبق السامة. صحيح أنها غير ضارة في حالتها هذه، ولكن لو انكسرت حتكون خطيرة جدا ويجب التخلص منها بطريقة خاصة جدا، وإلا ممكن تعرضك أنت شخصيا للخطر. لهذا السبب بس احنا ممكن نقول انه لمبات الفلورسنت هي اقل كفاءة واستدامة من بين اللمبات الثلاثة. الحقيقة انه الموضوع بالرغم انه قد ينظر اليه انه تقني جدا وله علاقة بالطاقة اللي نعرفها بس ما نشوفها، ولكن مبدأ الكفاءة اولا هو مبدأ شامل لكل مجالات الحياة ويمكن تطبيقه في كل شيء زي ما شفنا في موضوع الدولاب والملابس. واعتقد انه تطبيق مبدأ الكفاءة اولا ممكن يغير اشياء كثيرة في حياتنا الى الافضل. ما ننكر انه الموضوع صعب في بدايته، خاصة اذا ما كنا متعودين عليه من صغرنا، ولكن اي ممارسة تبدأ دائما بكثير من التفكير مع محاولات للتطبيق. مع الوقت والمحاولات المستمرة تصبح عادة تلقائية وثقافة عامة، بداية من كمية الاكل اللي نحطها في صحوننا وانتهاء بكل امور حياتنا. حلقتنا اليوم فيها تفاصيل صغيرة، فاسمحوا لي ألخص الرسالة في نقطتين. أولا، إذا واجهت أي مشكلة حاول دائما أنك تطبق فكرة الحل الجذري للمشكلة. أحيانا تكون الحلول بسيطة ولكن غير ظاهرة لنا. طريقة إيشيكاوا في آخر الفيديو حتساعدك كثير. حاول وضع مبدأ الكفاءة أولا في كل اختياراتك، سواء كانت سلع أو حتى قرارات حياتية. واليوم مركز كفاءة الطاقة سهل عليك الموضوع فيما يخص السلع. هم يسوي لك كل الحسابات ويلخصوا لك هي في لون على بطاقة كفاءة المنتج. كل ما كان اللون أخضر كل ما كان مستدام أكثر. حتى لو كان أغلى شوية، افتكر مثال اللمبات وافتكر المثل الألماني اللي يقول I'm not rich to buy cheap things. أنا ماني غني عشان أشتري أشياء رخيصة. هذا المثل يلخص وعي المجتمع الألماني لمبدأ الكفاءة أولا، واللي قادوا بها الصناعة العالمية لفترة طويلة جدا. ولكن هذا فيما يخص السلع اللي لها علاقة بالطاقة. لكن إيش أسوي بالنسبة لباقي الأشياء؟ حاول دائما أنك تسأل نفسك هذا السؤال: هل القرار هذا أو المنتج يلبي احتياجاتي بالضبط ولا يزيد عنها أو ينقص؟ إذا كان يزيد أو ينقص، لا تقول المقولة الشهيرة يزيد أفضل ولا ينقص. هذا مبدأ أنا ما أتفق معاه، لأنه أي هدر تأكد أنه يؤذيك وأنت ما تشعر. هل قاعد أستفيد من النور والبيت كله نايم؟ إذا لا، حيكون عندك مشكلة مع الفاتورة. حل المشكلة جذريا بأنك تقفل النور. هل الأكل الموجود في صحني أكثر من حاجتي؟ إذا نعم، يصير يا إما أنك حترميه يا إما أنك حتقول حرام لازم أخلصه، ويصير ضريت جسمك بزيادة وزنك. حل الموضوع جذريا بوضع الكمية اللي تكفيك بس. أتمنى أن موضوع الحلقة يكون عجبكم. إذا عندك قصة أو موقف طبقت فيه مبدأ الكفاءة أولا، لا تتردد وشارك به في التعليقات. إذا عجبتك الحلقة لا تنسى تسوي لايك وتشترك في قناتي على يوتيوب من خلال الرابط في الوصف، وفعل زر الجرس عشان يجيك إشعار الحلقات القادمة. شكرا لوقتكم، أخوكم إبراهيم السيد. إذا كملت الفيديو لهذه الفقرة يصير أنت حابب تتعرف على طريقة إيشيكاوا أو الروت كوز أناليسيز، وأحييك على اهتمامك. الروت كوز أناليسيز عبارة عن رسمة أشبه بالعظام السمكة، نضع فيها المشكلة عند رأس السمكة ونبدأ ندور على مسببات في العظام. يعني في مثال الدولاب، المشكلة الأخيرة اللي وصلنا لها هي الحاجة لزيادة الدخل. بالتالي نحط المشكلة عند رأس السمكة ونحاول نعرف ليش نبغى نزود الدخل، ونبدأ نوزع كل الأسباب اللي ممكن تكون مسببة لهذه المشكلة، زي مثلا مصاريف المدارس، فواتير الكهرباء، البيت صغر. وناخذ السبب حق مثالنا، البيت صغر. ليش البيت صغر؟ عشان نحتاج دواليب أكثر. طيب ليش نحتاج دواليب أكثر؟ عشان الملابس زادت عن حدها. طيب لو تخلصنا من الملابس هل انحلت المشكلة؟ إذا انحلت يصير وصلنا للمشكلة الجذرية، وإذا ما انحلت نبدأ ندور في باقي عظام السمكة. أتمنى أن الشرح يكون بسيط ومفيد. تحياتي لكم.